غتركب في النجمة اللي هي the best or nothing. النهار الاول صافي تركب قدام، ماما كتبقى تركب اللور دابا صافي. ياك اخويا ياك. صافي. اول مرة غيخرج معايا مامون والسي مامون غيخرج معايا tête à tête. شي بحال قلتي لي شريت شي مليار RT، مليار RT ومليار مرسيدس ومليار، داكشي اللي درت في حياتي ما غاديش يساوي هاد الفرحة اللي شفت فيها ولدي. وبغيت اخوان، السلام عليكم ورحمة الله. ميس، ça va؟ كلشي بخير؟ الميس، الاخوان جاوا وجيعات. جات. وجيعات نيت. صبارة. صباره، والليل كامل ما نعساتش. انا نعس ساعة الاخوان، ما خلاتنيش نعس، ولكن هادشي جا على غفله. وخوتي ما نكذبش عليكم، هادشي intime الاخوان، كاع ما تنبغيو نبارطاجيو، ولكن معنا des familles ومعنا عائلات وداكشي، كلشي تيتبعنا، كلشي تيعجبهم اللي راهي دار ميس مروكن كار. كنا انا وياها في الاول couple، شوية تزوجنا، شوية دازت مسيره كبيره، شوية ديما عايشين بجوج. ولكن دابا الاخوان، الميس اليوم غتمشي تحط لينا بامبينو. البامبينو. ما بغيتش نقول لهم السمية اشنو مسمينو، عنده واحد le surnom الاخوان واعر تبارك الله، راه غادي يتسمى. والله يفكك على خير مرتي، والله يسهل على الجميع، والدعي مع المغاربة كاملين وعلى كاع الناس اللي مراض فاش تكوني. كندعم مع كلشي وكيبقى فيا كلشي، الله يسهل على الجميع والله يرزق كل محروم. آمين. يا ربي. امين يا رب. الله يعطي كل واحد الاخوان ما تيتمنى في قلبه ان شاء الله. الاخوان، في هاد اللحظات اللي الميس غادي بين ال clinique الاخوان. الميس غادا بلا عقل دابا. غادا مرفوع. ما كايناش. ويه، يلا الاخوان، تخليكم مع الفيديو ان شاء الله. تحياتي. احنا في clinique الاخوان. ميس، تبارك الله عليك، راك شجاعه، والله الا شجاعة وماطريه، تبارك الله عليك. شوف رجلتك واحد الزيت ديال moto performance نيلز، دغيا غيا الدري عافت، اكوني هاني. خوتي زوينين، ها هي الميس تبارك الله، يلا ولدت لينا السي المامون تبارك الله، الله يكبر بك، خرجتي نور في نور تبارك الله، الله يحفظك. كي بقيتي الميس؟ ça va. ça va شويه؟ كي داير سيدي المامون؟ لاباس. ها. رايدر جينيور. او يا رايدر جينيور، هذا هو الرابطور الاخوان، حنا دايرين اللقب من دابا الرابطور. وتبارك الله شي ديال بيفات هو راه غزال ما شاء الله. والاخوان دابا نعاود لكم بزاف على les détails على هادشي ديال الولادة ديال الميس حتى هي ان شاء الله باذن الله. هشام، ما هو احساسك؟ احساس جميل. ماشي جميل، واعر والله الا واعر، تشوف فيه ريحتك، الله العظيم، اللهم بارك، الله يسهل على تربى الجميع. في عزك ان شاء الله. آمين. الخوت، السلام عليكم ورحمة الله. لقيتونا الإخوان جيت عند ميس مروكن كار والسيدي المامون تبارك الله، وصل عندي فراسك. الميس، واحد القضية غنقولها قدام public راه الناس عارفين، اقسم بالله الاخوان، والله العلي العظيم فاش تزاد مامون الحمد لله والشكر لله، والله يعطي الفرحة لاي واحد تيتمناها هاد الفرحه. الميس، حق الله العلي العظيم ماشي هي داك الاحساس، خلي داك الشيء شي بحال قلتي لي شريت شي مليار RT، مليار RT ومليار مرسيدس ومليار، داكشي اللي درت في حياتي ما غاديش يساوي هاد الفرحة اللي شفت فيها ولدي وبغيتو بسميتو. فراسك حل عويناتو تبارك الله بيفيق. الخوت، واحد الاحساس جميل جدا، وحق الله العلي العظيم. هو دابا سمعني وفاق من الصباح، هو ناعس لهم بغات تردى. من 8 الصباح دابا شحال ساعة ما بغاش يفيق. ما بغاش يفيق. هو سمعني، هو سمعني، هو فاق. يلا، حاجة اخرى الاخوان، جانا الوقت ديال الولادة ديال الميس جانا مزروب وكنا مسافرين. وها هو دابا الاخوان دار ديال galerie papillon، نخليكم انستغرام ديالها تبارك الله، راه صاحبه الميس هي اللي تخدم لينا. بزاف وجابتو ماشي زعما. مازال عندها شي حوايج واعرين الاخوان ب les roulettes وداك الشيء واعر ان شاء الله. دابا نقادو داكشي ان شاء الله في حفلة اخرى ان شاء الله باذن الله. هذا مؤقت الاخوان ديال بوفيت، يجيو ديك الناس la clinique وداكشي، ضروري خاصهم يلقاو شي حاجه. وخوتي اش غادي نقول لكم، الله يعطي هاد الوليدات لاي واحد يتمناهم، لا يحرم اي مسلم من وليداتو، حيت كل واحد الاخوان تيبغي الصراحة اشنو الميس يشوف le fruit ديالو. وانا والميس الاخوان كما تتعرفوا بزاف، انا وياك فاطمة الزهراء الوجع. راسي. راسها دايخه، حيت الاخوان راك عارفين مع الحماله المراة تتكون كاملة محلولة وخاص تردي مع الولادة، surtout مع الولادة، حيت خاص تردي البال مع اش قال لك الطبيب على البرد، حيت الاخوان البرد ضروري منه وداكشي، surtout هاد الوقيته شهر 11 تيكون البرد بزاف وتيكون البرد قاصح وكلشي. وش غنقول لك الميس، الحمد لله ولدت هي في clinique جبران بني ملال، ما كاينش اللي ما تعرفوش، clinique واعر تبارك الله وداك الشيء. شكرا كاع الاطباء اللي اعتنوا ب Miss Moroccan Car وبولدي، تنقول لهم في هذا الفيديو ديال شكرا بزاف. وكاع الفرمليات تبارك الله، les infirmières كاملين بنات تبارك الله كلهم واعرين، الاطباء ديالها والدكتور سعد هنيني هو اللي كان متبعها. احسن تبارك دكتور الله. الصراحه. والله الا احسن تعامل. أحسن تعامل. والظرافه وكلشي. درويش ومطار. شكرا دكتور هنيني. غنخليكم توا numéro de téléphone ديالو الا بغيتو بحال البنات و les familles بغيتو تتبعوا معاه. طبيب زوين هو اللي ولد ال Miss Moroccan Car، وتبارك الله الله يعمرها دار الصراحه. الميس، غنقول لك واحد القضيه، غنقول لك en plein public، فراسك اشنو هو احساسي دابا؟ هو اشنو باغي قبل من احساسي، اشنو باغي؟ انا باغي نهزك تيو مامون، ها هو تيو باغي يخرج معايا، سمعني، هو باغي يخرج، باغي نهزكم نضرب بكم شي دوره ولا شي تسافير، ماشي في الارت، لا في الطوموبيل، نسدو عندنا الشراج من البرد ونديرو كلشي. بغيت نركبو معايا، يركب حدايا ونبقى نشوف فيها هو فاق. ما يمكنش. عرفتي راه ما بغاش يفيق بينا، درنا ليه كلشي. ودابا فاق. كنا كيعرف صوتك ما كتيقش. مامون، هضر معاهم، هضر معاهم ولدي، هضر. والله بصح. الله يحفظك، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. المحروم يا رب. يا ربي امين. صاحبي والزوين والغزال ديالي غادي يركب معنا دابا في الطوموبيل، والنهار الاول اخويا مامون هذا ماشي ما بقاش يقول لي بابا، يبقى يقول لي ها صاحبي مامون وخويا. غتركب في النجمة اللي هي the best or nothing. النهار الاول صافي تركب قدام ماما، كتبقى تركب اللور دابا صافي. ياك اخويا ياك. صافي دابا هو اللي شوفوا انا اللي جبتو ليه، شوف شنو هو ولا اللي تيدير ليه. ويبقى مقابل معايا الميس. صافي حبيبي، بقى هكا ميس. تبارك الله ما شاء الله. راني نشتك خوان والميس، كيفاش دابا؟ كيفاش؟ صافي كلشي داز بخير وعلى خير. اخوان، حنا راه كنا في clinique جبران، ها هو clinique جبران الاخوان ما تعرفوش، لوطير هو تما، وسيدي ميمون ركب معايا نيشان. الميس غتركبي دابا اللور صافي، احساس زوين. خوت، السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا الاخوان، اول مرة غيخرج معايا مامون والسي مامون غيخرج معايا tête à tête، خارج انا وياه. فاطمة الزهراء بغات تموت، غارت من دابا، قالت لي كيفاش كذا، واش قاعد المحنة ولات فيك؟ كيفاش درتي ليها؟ خرج انت وياه، ماشي تقول لي يا مرتي خرجني كذا. قلت لها والو، دابا كاع داك الشيء كامل خدا لينا مامون تبارك الله. الله يسهل على الجميع يا ربي، الله يسهل على الجميع. انت راه بزز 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 باش خلاتني نخرجوا، حيت باقي الاخوان كعارفين باقي bébé، يلا دابا عنده 5 ايام تبارك الله، الله يحجبو يا ربي. بيكيس بيكيس بيكيس، عرفتي الاخوان واحد الاحساس وانت خارج معاه بحال هكا مركب وحداك، والله الا شي حاجة وحق الله. غيبقى دابا كما قلت لك فاطمة الزهراء راه دابا تيسمع با وامو، تيفرز بين الاصوات ديالهم وداك الشيء. واش غنقول لكم اخوتي، الله يسهل على الجميع والله يعطي كل واحد داك الشيء اللي تتمناه يا ربي. ها هو غادي معايا tranquille بخير، ياك مامو؟ الله يحفظه يا ربي. وتحياتي لكم اخوتي الزوينين، شكرا شكرا لكم بزاف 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 على les messages وعلى كاع الناس اللي باركوا لي يا رب.